مرحبا، كيفكن؟ شو أخباركن؟ رجعت لكم أنا حياة بوصفة صحية كيتونية جديدة. وصفة اليوم كتير كتير سهلة ولذيذة ومقرمشة. لكل اللي حابين إنه ياكلوا هيك شي مع الحواضر كبديل للخبز وشي سهل، وممكن إنها تقعد عنكم يومين وثلاثة وما يصير لها شيء، أو ممكن تاخدوها على الشغل معكم. وصفة سريعة وسهلة وإن شاء الله حتعجبكم لللو كارب للكيتو دايت وللي عاملين نظام صحي. قبل ما نبلش بس بمكونات وبتحضير هاي الوصفة، إذا كنتوا معكم مشتركين بالقناة لا تنسوا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، وتتركوا لي رأيكم بالتعليقات بنهاية الفيديو، لحتى نناقش وجهة نظركم مع بعض. إذا في شيء ببالكم خلونا نناقشه مع بعض بالتعليقات. من دون ما نطول خلونا نشوف مكونات هالوصفة المقرمشة واللذيذة. بحتاج لهي الوصفة 125 جرام من جبنة الموتزاريلا، وأربع معالق من طحين اللوز، 4 معالق من الزعتر الأخضر، معلقة كبيرة من بذور الشيا، معلقة كبيرة من بذور الكتان، ومعلقة كبيرة من بذور الكتان المطحون، معلقة كبيرة من السمسم، معلقة كبيرة من لب عباد الشمس أو بذر دوار الشمس، ملح الهيمالايا، وكركم، لأنه الكركم طبعا له فوائد كتير كبيرة حبيت إني أضيفه للوصفة. كاسة مي تكون فاترة، ومعلقتين من زيت الزيتون، وصمغ الزعفران. يلي مو متوفر عنده صمغ الزعفران ممكن إنه يستبدله بقشور السيليوم. أنا الصمغ جبته من الأمازون، طلبته أونلاين. أنتوا كمان فيكم تطلبوا أونلاين، وإذا ما له متوفر فيكم تستبدلوه بقشور السيليوم. أول شي رح أدوب الجبنة الموتزاريلا بالمايكروويف لحتى تدوب عندي. بعدين حضيف المكونات الجافة يلي عديتها قبل شوي، معلقة معلقة على الماشي، ومن طحين اللوز 4 معالق، ومن الزعتر 4 معالق. هلا هاي الكمية بتطلع كمية منيحة اللي نحن عم نعملها. مثل ما حكيت ممكن تقعد عنكم يومين وممكن تقعد عنكم 3 أيام. وإن شاء الله حتلاقوها هيك وصفة سلسة وسهلة، ممكن تاخدوها على الشغل ومشبعة. هلأ ضفت 3 معالق من صمغ الزعفران، ومعلقة صغيرة من ملح الهيمالايا، ونص معلقة صغيرة من الكركم، وطبعا معلقتين من زيت الزيتون. هدول ضفتهم فوق المكونات الجافة يلي حطيتها. هلأ بحرك المكونات مع بعضها. بعدين كانت عندي بهاي الأثناء دابت الجبنة الموتزاريلا، فبضيفها فوقهم، وبضيف كاسة المي الفاترة. الكاسة المي لازم تكون فاترة أقرب للسخنة، يعني أفضل مشان جبنة الموتزاريلا ما تبرد عندي وتضل أقدر أني أعجنها مع المكونات بسهولة. هلأ سامحوني شلحت الكفوف بس لأني ما حسنت أني أعجنها بالكفوف، فرح أعجنها بإيدي، ولا حتى بالسباتيولا قدرت اني اعجنها منيح، بالايد افضل. هلا بعد ما عجنتها كتير منيح وتأكدت انه جبنة الموتزاريلا دابت مع المكونات، امتزجت منيح معاهم. لازم تكون العجينة عندكم لاصقة بهذا الشكل مثل ما شفتوا. هلا بحط ورقة زبدة وبحط عليها العجينة اللي عملتها، وبحط فوقها ورقة زبدة تانية، وبعدين بفردها بالشوبك او ما بعرف شو بتقولوا له، مرق، يعني في له كتير أسماء. المهم بتفردوها بالشوبك. أه وحاولوا انه ترققوها، ما تكون كتير سميكة لحتى تطلع معكم مقرمشة إذا انتوا كنتوا بتحبوها مقرمشة. هلأ ممكن هاي الوصفة انه تعملوها هيك دوائر، مثلا أقراص، وممكن تكون مثلا مثل هيك أقراص زعتر أو شي. يعني انتوا بتحبوا تعملوا الشكل اللي بدكم إياه، شو ما حبيتوا فيكم تعملوا. هلا بظبط شكلها بقطعة البيتزا. بحاول اني اقيم الاطراف هاي اللي ما ظابطة. وبعدين بقطعها مربعات بالطول ومربعات بالعرض. بعدين بقطع كل مربع لمثلثين لحتى اعملها مثلثات. هلا انتو اذا ما بتحبوا تعملوها مثلثات ممكن تعملوها الشكل اللي بدكم اياه. هلا طبعا انا الفرن مشغلته على درجة حرارة 180، ما بدي تكون درجة الحرارة كتير عالية لحتى ما تحترق عندي، خليها تصير على مهلة. هلا بعد ما قطعتها هيك زبطت شكلها، نقلتها على صينية الفرن، ومثل ما حكيت رح اقطعها بالطول وبالعرض، وبعدين مربعات طبعا، وبعدين كل مربع بقطعه لمثلثين. هلا لو انه حسيتوا انه قطعت البيتزا هيك عم تلزق شوي بالعجينة او كذا، ما في اي مشكلة، شي طبيعي جدا، يعني لانه نحن العجينة ما عملناها ناشفة، فشي طبيعي انها تلزق شوي. فلا تخافوا، كل اموركم بتكون سليمة وتمام.
هلأ تقريبًا بتاخد بالفرن حوالي 30 ل40 دقيقة، حسب يعني حسب الفرن عندكن، بس متل ما قُلت لكم حاولوا إنه ما تخلّوا الفرن كتير عالي لحتى ما تحترق، أنتم ما بدكن إياها تحترق، أنتم بدكن إياها تتأمّر، مشان هيك خلّوها تصير على أقل من مهلة. هلأ بعد ما خلّصتن حادخّلها على الفرن من تحت، ما راح أحطّها على الأرضية فورًا، قبل الأرضية بشوي. الفرن شغال من فوق ومن تحت، بس تحمر أطرافها وأقلب وحدة من المثلثات، بقلب وحدة بشوفها إذا صارت من تحت احمرت برفع على فوق لحتى تاخد وش ويصير لونها على حمار من فوق. هلأ الكمية اللي زادت عندي رجعت فردتها وعملت هيك في شي دوائر، شي مربعات، شي عملته أصابع، يعني انتو حبيت إني أقدم لكم كذا فكرة وانتو شوفوا شو بتحبوا وساووا. هلأ بدخلها، هلأ صارت عندي هي من تحت رفعتها لفوق ودخلت الصينية الجديدة على الفرن. وصفة سهلة إن شاء الله وراح تعجبكم، أنا متأكدة يعني إذا جربتوها مرة راح ترجعوا تعيدوها مرتين وثلاثة وأربعة. وأهم شي إنها مشبعة، يعني رح ناكل منها على الفطور، رح تعطينا شبع هيك لحتى وقت الغداء، مع الشاي، مع اللبنة، مع الجبنة الكريمي، مع الحواضر على الفطور كتير لذيذة. إذا عملتوها أصابع ممكن هيك لحالها مع الشاي كتير طيبة. هلأ في فكرة تانية، ممكن انتو بدال الزعتر كمان تعوضوا بطحين اللوز وتضيفوا توم بودرة وتخبزوها بنفس الطريقة، حتطلع معكم مثل كأنه شيبس. كتير كتير كمان فكرة حلوة. إن شاء الله إذا زاد عندي وقت رح أعملكن إياها كمان. وإذا ما زاد عندي وقت بكون أنا قدمت لكم الفكرة. هلأ الشيبس ممكن تعملوا جنبه صوص شيدر، كمان صوص الشيدر إن شاء الله حنعمله بالقناة بالأيام الجاية. وصفة لذيذة وسهلة، جربوها، اتركوا لي رأيكم بالتعليقات واسمعوا القرمشة لذة، عن جد عن جد رح تعجبكم. إذا أنتوا بتحبوا هاي المقرمشات والكراكيز فإن شاء الله رح تعجبكم بكل تأكيد. لا تنسوني من اللايك والاشتراك والشير للفيديو لرفقاتكم للجيران وللحبايب لحتى الكل يتعرفوا على القناة. بحبكم كتير وبشوفكم بالوصفة الصحية اللي بعدها. باي باي.